انا بعمل في نفسي كده ليه؟ قبل ما تبدا بقى تعالى نعد سوا. هنبدا اصلا 3 2 لسه بدري على 3 2 1. خلاص احنا عايزين نعد 3 2 1. اعمل ايه؟ انا مش هعمل حاجه اصلا. انت اللي هتعمله. لا ما تخضنيش، عرفني. طب وليه تخضوني؟ ليه تخضوني؟ ده انا طيب. انت اللي مشغلها، ها؟ اوعي توقعيني بس، عرفيني انت اللي هتدوسي. فاهم غلط؟ مش هتعرفني؟ يلا انا حاسس ان هي هانت اهي. اصلا لسه ما طلعناش نص المسافه. ايه ما تهزروش، ما تهزروش. ايه ليه كده؟